الو، السلام عليكم. وانا مول الحوايج، تتشري من عندي الحوايج، ديتي من عندي ديك المرة ديك l'ensemble الجينات، ça va؟ لاباس عليك؟ من عندك تجينا في l'ensemble؟ اه. امتى؟ ايوا شحال هذا، عندي النمرة ديالك، كنتي قلتي لي الا كانت شي حاجة وهذا عيط لي. خويا، راه انا ديت من عندك l'ensemble، لا تديت من عندك الجينات، ماشي غتعيط لي في هاد الوقيته هادي. ايوا قلت بلاما. وقلتي لي نقصروا ونتقاطعوا. هادي شتي سمعتي الزلال حدا دابا كتبين له باللي والله العظيم كي تنشوف انا. يا بنت القحبه، كتبين لي له المعقول، راهي مبيتك، هذاك مالو غياخدك؟ مال القحبه دمك، شاك تندخلك البيت القياس دابا وليتي باش تخلصي. علاش معيط ليا دابا؟ تتخلصي بالقصاره، قالها شنو تتخلصي؟ الحب يا بنت القحبه، لقيتي هذاك العروبي جالسة مغامقه عليه، الله عندي شو كتغوتي يا بنت القحبه باش ما يسمعك. دوزي العروبي، دوزي العروبي، الله ينعل الوالدين امك، دوزي العروبي، دوزي دوزي العروبي اللي حداك، دوزي لان هذاك اللي باغي عندي به الغرض. دوزي الفسيقه، هاري العروبي حداك. انا عليا. دوزي العروبي، الله ينعل الوالدين امك، الحب ديالك يا بنت القواده، دوزي الحب د المصلحة وكلش نخرطو ديك البزوله انت. شو باغي دابا؟ كون انا متوز. ناخذ من عندك الجينات والحوايج. انا متوز جاي تما وجايب 1000 ديالي، تا انا داخل مع العروبي، الله ينعل الوالدين امك. دوزي العروبي، قول له يخلي لي النوبة، تا انا جاي وبقى يحل رجلك تنجي ندير والدين امك. دوزي العروبي. بزاف عليك. دو يا بنت القحبه، تريك تاع الفرنك والصف، وسربي سربي اخويا، الجدارميه جايين، دايرة كي الكريمة ديري فيه في الصباح وبالليل والظهر. انا نجيب لامك يا بنت القحبه، انت تمشي فاساد انت وهذاك القواد اللي معاك، قحبه امك، واش عرفتي معاهم كدوي؟ دوزي العروبي. ما علينا، جهة المنارة وتيريحوا تمايا، فهمتي؟ هذوك les couples اللي جايب شي هريبه، اللي عنده شي صاحبته، العشاق اللي كيموروا. المهم مريحين، كل شانق على حمامته. السي واحد الساعة تجي estafette، جات estafette وبقات عملية ديال هذاك الشيء ديال التلبس. نزل السي، نزل السي، شكون هادي؟ نزل السي، la carte، طلع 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 طلع، دا القلاوي كامل. وبقى واحد خيره مجلس حداه الزامل، ما دواوش معاه، طلع في الطوموبيل لقاو جوج، مشاو انصرفوا، تسالات ديك الفوضى وداك القيامه. هو يضرب ليه على فخادو، قال له سعدي بالزين اللي ما يجيب لي تهمه، ما يحيد ما يبيض ما ياكل فانيد. يعني دابا الناس هاد مالين اصحاب الرؤى الخلفيه، يعني التنظير الخلفي والمنظار الباطني، هذاك الشيء اللي الامراض البواسير، ومالين ال rectum، مالين ديك test د ال muqueuse، اختصاصيين في هادشي المصران هذا. تيقول لك اسيدي بان هذا الشيء هذا فيه مصالح وفوائد جمة، الا وهي ان الانسان يعني كيجتنب الشبهات. مع من شتي؟ عشنا مع واحد السيد السي غاديين وكذا، فين كان؟ كان هنا واحد السيد، يعني داكشي الاشاعة. وهذا ثانيا من الجوانب الامنية ديال داكشي الحياء وكذا، وهذا ما كيشدوكش. ثالثا تاتيها ان شئت، ما كاين لا دم الحيض لا والو. واهم حاجة ما كتجيش واحد النهار وكتقول لك راني حامله وال cortège ما جاتنيش قدام وداك الشيء، يعني كتبقى يعني دائما مسخرة للاستعمال وداك الشيء. وبالتالي حنا في هذا السجال من قبيلة يعني مع هذا الاخ ايفيكو اللي كيتاجر في هذه الممتلكات ديالو، هي فعلا يعني فعلا ممتلكات خاصة من حقه يتاجر فيها وداك الشيء وكذا وهذا وهذا. زي شو هذه الآفة هذه؟ هناك من يشجع ويمدح ويؤيد، وهناك من يدحض ويستنكر وكذا وكذا وكذا. انت دابا ايفيكو كون شدوك دابا انت شي ربعه خارجين من الجامع، هذوك اللي كيصليو في داك الجوامع صغار فيهم نصف واحد، تيكونوا غير هما بيناتهم كيصليو، ما كيدخلش البراني، كيكونوا قصار وعراض وعندهم الموليات كبار، فهمتي؟ وكتلقى هاد القحبه قصيور وظهرو عريض وكيلبس 46 في الرجل. انت الا جابتك معاه الصدفة في شي جامع تيحك لك هذوك les chevilles ديالك، عرفتي شي يديروا لك؟ والله تيجاهدوا فيك، والله تيجاهدوا فيك. ها هو اللي كاين.